السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. اسعد الله صباحكم بكل خير. حبايبي الكرام، في بداية الامر نعزي صاحب الامر والزمان الامام المهدي المنتظر عجل الله فرجه الشريف واهل البيت عليهم السلام ومراجعنا العظام بذكرى شهادة السيدة الطاهرة فاطمة الزهراء عليها السلام، عظم الله اجورنا واجوركم بهذا المصاب الجلل. طبعا حبايب، في بداية الأمر حبايب، طبعا أنا أشكركم على 9000 مشترك، أشكركم جزيل الشكر على 9000 مشترك حبايبي الكرام. طبعا حبايب، حبيت أوضح معلومة أوضحها للي قدموا هاي السنة. باعوا حبايب، أنا بنية لفتت انتباهي إلى هذا الموضوع. حبايب، إذا عندكم هم مو راح يطلبون صور، إذا صورة واحدة العفو، إذا صورة واحدة مختلفة عن باقي الصور ترى ما ياخذون الصور، يرجعوكم. كل الصور خلوها تتشابه، نفس الصور كلها، ترى بس وحدة تختلف ما يقبلون، يرجعوكم. حرامات، ليش تظلون تروحون وترجعون؟ فهاي المعلومة حبيت أوصلها لكم. أترككم في حفظ الله ورعايته.